السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في درس جديد على قناة قرية التعديل. دونك بالنسبة للدرس الثالث في محور الكهرباء، هذا الدرس هو تتمة للدروس الأولانية. الدرس هو Association des conducteurs ohmiques. Association des conducteurs ohmiques، تجميع الموصلات الأومية. دونك هنا الموصلات الأومية لي كونديكتور اوميك كنا شفناهم في الكاتريام اني. الموصلات، كل موصل اومي كتكون عنده واحد لا ريزيستونس كنحسبوها بالامبيرمتر. الوحده ديال المقاومه ديال لا ريزيستونس، الوحده ديال المقاومه كتكون هي الاوم، كنعبروها بجهاز الامبيرمتر. مزيان. المهم دونك بالنسبه للفقره الاولى اللي غنناقشوا في هذا الدرس هذا هي شنو هما لي كونديكتور اوميك. كتذكير او un récepteur, on utilise la convention récepteur. Donc, خصنا نعرفوا la convention récepteur. Donc, la convention récepteur اش نقصدوا بها؟ اصطلاح مستقبل. اصطلاح مستقبل شنو هو؟ هو ان في المستقبلات، جميع المستقبلات كما بغى يكونوا، سواء موصل اومي سواء مصباح سواء كيف ما بغى يكون، يعني خصو يكون مستقبل. المستقبل كنقولوا بان التيار تيكون عكس منحى التوتر، تيكون عكس منحى التيار الكهربائي. دونك في اصطلاح المستقبل اي او سون دي سونس كونترير، هذا هو المعنى ديال هذه. دونك في اصطلاح المستقبل او مع اي تيكونوا في منحيان متعاكسان. باش تكون او كتاخذ واحد القيمه موجبه، خص اي تكون غاديه العكس ديال او، او لا اي تكون غاديه العكس ديال اي. صافي. بوغ ان ريسيبتور اون utilise la convention récepteur I et U sont deux sens et U à deux sens contraires. À deux sens contraires. Bien. Donc, la caractéristique d'un conducteur ohmique est une droite passant par l'origine. Donc, هادشي كله شفناه العام فايت، شفنا في الكاتريام اني. شفنا فاش كنا خدينا التوتر بين مربطي واحد الموصل اومي مع التيار المار في ذاك الموصل الاومي، بقينا كناخذوا القياسات بالنسبه ل اي كتساوي كذا، لقينا اي كتساوي كذا، بقينا غادي فاش كنجمعوا بين دوك القياسات كنلقاو مستقيم. هذه اللي كتسمى لا كاركتيرستيك دان كونديكتور اوميك. لا كاركتيرستيك دان كونديكتور اوميك هي واحد الفونكسيون، هي عباره عن داله خطيه تمر باصل المعلم. عقلوا على الدوال الخطيه اللي قلنا في كاتريام اني. دونك سي اون فونكسيون لينيير كي باس بار لوريجين du repère. La caractéristique d'un conducteur ohmique est une droite passant par l'origine. Le coefficient directeur، donc il عطيتكم من هذا المبيان هذا مرسوم، مثلا عطيتكم هذا المبيان مثلا مرسوم. هادشي راه درناه في العام فايت، كنت كنديرو درناه في التمارين، وعطيتكم مثلا هاد القيمه 4 ياك. مزيان. دونك لقيت عطيتكم هاد القيمه 4. اش كنجيو نشوفوا كتقاطع عندنا هنا في واحد القيمه هنا 0.4. هذه مثلا بالامبير وهذه بالفولت. الا كانت بالملي امبير خصنا نحولها. المهم دونك 4 مقسومه على 0. دونك فاش كنبغيو، الا قلت لكم جبدوا لي المقاومه ار، دونك نقدر يكون هنا واحد القيمه اخرى، نديرو هنا مثلا القيمه مثلا 5 كتعطينا 0.5 الى اخره. المهم فاش نقول لك جبد لي لا ريزيستانس، راه اصلا هذه تكتب على شكل داله خطيه. شنو هي الداله الخطيه؟ الداله الخطيه كي كتكتب على شكل اف لي اكس. اف لي اكس كتساوي ليا الميل، هادشي اللي قرينا في المات. اف لي اكس كتساوي لنا ا اكس. دونك حنا ماشي في المات، حنا في الفيزياء. دونك شنو هي اف لي اكس؟ هي هذه غنكتب او. اش كتساوي ليا؟ او كتساوي ليا واحد الميل. هذاك الميل راه هو ار، هذاك الميل هو اللي كنسميوه هنا ار فاش في اكس اللي هي اي. دونك الا جيت ديريكت عطيتكم مبيان وقلت لكم جبدوا لي ار، يكفي انك تحسب هذا مقسوم على هذا. بالنسبه للداله الخطيه كنديروا غير واحد، بالنسبه للداله الالفيه خصني ناخذ جوج النقاط مقسومين على جوج النقاط. دونك هنا غادي ندير ار كيتسمى لو كوفيسيون ديريكتور، يعني المعامل الموجه، كتساوي لي 4 مقسومه على 0.4. هذه الا حسبناها غتعطينا 10 اوم.
صافي دونك هذا غير اكزومبل غير باش اكزومبل باش تفهموا فين كنوظفوا هاد المبيان هذا مزيان. دونك نحاول نكمل donc le coefficient directeur de la droite représente la résistance R. donc R الا بغينا نجبدوها من هاد المبيان سهل فاش كيكون عندنا المعطيات كنديروا U مقسومه على I صافي من خلال المبيان مزيان. دونك نشوفوا لا لوا دوم حتى هو غير تذكير حتى هو داخل غير فقره ديال التذكير اللي شفنا العام فيه. دونك لا لوا دوم اش كيقول لك التوتر بين مربطي موصل اومي كيساوي ليا مقاومه داك الموصل اومي مضروب يعني جداء مقاومه الموصل اومي فاش في التيار المار فيه. Donc la tension U au borne d'un conducteur ohmique de résistance R traversé par un courant d'intensité I est proportionnel à I. Ça va? Donc proportionnel à I. Donc كنكتبوا بأن U est égal à donc كنكتبوا بأن U est égal à R fois I. R U كتكون بالفولت R كتكون بالاوم و I كتكون بالامبير. مفهوم؟ لا كونديكتونس دونك هنا واحد المفهوم جديد غنشوفوه هو المواصله la conductance G d'un conducteur ohmique et l'inverse de sa résistance. Donc ديما فاش يقول لك لا كونديكتونس شنو هي حسب لا كونديكتونس هي 1 على R 1 على R مزيان 1 على R. دونك هذه الا شديناها الا درنا مثلا دونك نحاول نكتب هنا دونك الا شدينا هاد U كتساوي R يعني ان R اش كتساوي ليا يعني ان R كتساوي U مقسومه على اي متفقين. انا الا بغيت 1 على ار الا قلبت هذه دونك كتبت 1 مقسومه على ار اش غتعطيني 1 مقسومه على ار اش غتعطيني نقلبتها هذه غتعطيني اي غتولي الفوق و اي غتكون لتحت غتعطيني اي مقسومه على اي. وهذه هاد 1 على ار شنو هي راه هي جي هي المواصله صافي. وهادشي اللي كتبت لكم هنا جي est égal à 1 sur R est égal à I sur U صافي واضح. دونك من هذه العلاقه يمكننا نجبدوا يمكن لينا نجبدوا كنعتذر نمسحوا هادشي باش مابقاش مديرونجيكم. دونك من هذه العلاقه يمكننا نجبدوا ان I كتساوي ليا U في G. دونك عندنا علاقه ديال U كتساوي R في I هذه شفناها في الكاتريام اني. دونك الا كنت عاطيكم المواصله وقلت لكم حسب ليا I ولا حسب ليا U وعاطيك انا المواصله وعاطيك U بغيتي تحسب I كتقول I كتساوي لنا G في I صافي. ها هي I الا حولت G لجهه اخرى تعطينا U في G صافي واضحه هذه. دونك الوحده بالنسبه للجي الوحده ديالها دون لو سيستيم انترناسيونال اي لو سيمنز وحدتها سيمنز كتكتب اس كبيره ما تكتبوش اس صغيره اس صغيره كتعني لنا السكوند اس كبيره سيمنز. ولا بغيتي تكتب الميلي سيمنز كتكتب ام صغيره. الا بغيتي تكتب ميلي سيمنز راه كاين بغيتي تكتب الميلي سيمنز كدير هكا صافي. ما بقاش تخلف لكم هاد الميلي سيمنز مع المتر في السيمنز. دونك المتر في السيمنز كتكون بيناتهم نقطه الميلي سيمنز كتكون ام صغيره اس صافي واضح. دونك ننتقلوا للفقره المواليه لا ريزيستانس دان فيل ميتاليك. دونك واحد الخيط كي كنقولوا سلك فيليزي واحد السلك فيليزي بغينا نشوفوا لا ريزيستانس ديالو. لا ريزيستانس ار دان فيل ميتاليك دو لونغور ال. دونك الا شدينا واحد الخيط فيليزي الطول ديالو ال والمساحه ديالو و اس ديالو والمساحه ديالو اس. دونك نقدروا نجبدوا لا ريزيستانس هي طوله مقسوم على المساحه ديالو. الطول تيكون بالمتر والمساحه كتكون بالمتر كاري ولا ريزيستانس كتكون بالاوم صافي. كاين واحد المفهوم جديد اللي هو لا ريزيستيفيتي كنرمزوا لها بهذا الرمز غو est appelée la résistivité du conducteur. Elle varie avec la nature du métal. Donc هاد la résistivité من معدن لمعدن كتختلف من فلز لفلز كتختلف من فلز الى فلز. métal qui constitue le conducteur et avec la température. مزيان نعاود من الاول. Elle varie avec la nature du métal qui constitue le conducteur et avec la température كتغير بنوع الفلز المكون لذاك الموصل مع درجه الحراره. Il s'exprime en ohm متر ohm في المتر صافي الاوميغا في المتر. اكزامبل بالنسبه للا ريزيستيفيتي ديال النحاس 1.7 في 10 ناقص 8
اوم فوا متر. لا ريزيستيفيتي ديال الفضه كتعطينا 1.6 في 10 أس ناقص 8 اوم فوا متر. صافي. دونك دابا غنشوفوا اهم حاجه في الدرس اللي هي لاسوسياسيون دو كونديكتور اوميك. دونك لاسوسياسيون بالنسبه للتجميعيه ديال الموصلات الاميه نقدروا نجمعوا الموصلات الاميه، ولكن على حساب الا كانوا الموصلات الاميه مركبين على التوالي ولا على التوازي. دونك بالنسبه للموصلات الاميه مركبه على التوالي بحال هذا الشكل هذا، عندي R1 مع R2. التوتر بين مربطي A و B هو UAB، السهم ديالو غادي هنا. التوتر بين مربطي B و C هو UBC. وإلا بغيت انا ندير التجميعيه ديالهم ونخرج في واحد المقاومه كتسمى لا ريزيستانس ايكيفالونت. دونك المقاومه المكافئه كندير لهم في التوالي سهل، كندير المجموع ديالهم. دونك هاد ار غتساوي لي هادي زائد هادي، وهادشي غادي نشوفو هنا. دونك اون اسوسي اون سيري دو كونديكتور اوميك R1 R2. لا ريزيستانس ايكيفالونت اي ار معروفه هذه، كنكتبوا ليها ار ايكيفالونت، راه اغلبيه كنديروا هكا. دونك في التمارين غنبقاو نخدموا بار وكنديروا تحتها واحد الايكي هكا. صافي. دونك انا دابا في الدرس راني شارحها بار. صافي، شارحها بار، بغيتو نخدموا بار ايكيفالون ماشي مشكل. دونك في التمارين غنبقى نخدم بار ايكيفالون. مزيان. دونك دابخي لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون، هاد لا لوا قانون اضافيه التوترات، قلنا في الدرس ديال التوترات اش كنلاحظوا ان جوج ديال الموصلين الاميه مركبين على التوالي، كل واحد عنده التوتر ديالو، يعني هذا زائد هذا كيعطينا التوتر بين مربطي A و C. صافي. دونك يو ا سي كتساوي لنا يو ا بي زائد يو بي سي، بحال درنا شال، بحال عندنا علاقه ديال شال. صافي. يو ا بي زائد يو بي سي كتعطينا يو ا سي. صافي. مزيان. دونك اذا بخي لا لوا دوم عندنا قانون اوم. قانون اوم اش يقول؟ التوتر بين مربطي A و C كيساوي لي R فوا التيار، يعني R ايكيفالون. دونك انا دابا خدمت ب R ايكيفالونت، خدام دابا انا ب R ايكيفالونت فوا التيار اللي مار في هذيك المقاومه المكافئه. R ايكيفالونت كتعني مقاومه مكافئه. والتوتر بين مربطي AB كيساوي لي R1 فوا E. والتوتر بين مربطي بي سي كيساوي لي R2 فوا اي. مزيان. دونك يو ا سي غنعوضها ب ار اي، ها هي يو ا سي غتعوض ب ار اي، يو ا بي غتعوض ب ار 1 اي، و يو بي سي غتعوض ب ار 2 اي. صافي. مزيان. دونك هنا فين بغينا نخرجوا غير العلاقه شنو، وفي الاخير غنستنتجوا بان هاد ار كتساوي لي المجموع ديال هذا وهذا. دونك هذه هي الخلاصه اللي خصنا نوصلوا لها. صافي. كونكلوزيون. دونك الاستنتاج هذا غير بحال هذا اعتبروه كبرهان، شي كولو درنا هنا كبرهان. دونك لاسوسياسيون دو دو كونديكتور اوميك دو ريزيستانس R1 R2 اون سيري، سطرو مزيان على اون سيري، راني خدام دابا اون سيري ماشي اون باراليل، اي ايكيفالونت ا ان كونديكتور ohmique de résistance R est égal à R1 plus R2. صافي. واضح. دونك R est égal à R1 plus R2 في الحالة ديال التجميع على التوالي. مزيان. دونك غومارك l'association de n résistance. دونك عندنا n ريزيستانس تقدر تكون 10 20 30 40 50 60 الى اخره. اش كيعطينا ان R ايكيفال R المكافئه لهم. دونك خدمت الدرس كامل خدمته ب R، خدمت دابا ب R ايكيفالون. دونك R المكافئه اش كتعطينا؟ R1 زيد على R2 زيد على R3 زيد على R4 زيد على Rn حتى لذاك الان اللي بغينا، واش 10 واش 20 واش 100. دونك غير المجموع. صافي. مزيان. دابا حاليا غنشوفوا l'association اون باراليل، التجميعيه على التوازي. كما شرحت لكم قبيله في الواتساب، درت لكم التقديم ديال الدرس قبل ما نحط الشرح المفصل. دونك هنا عندي تركيب على التوازي. ديما في التركيب على التوازي حنا غنوصلوا للخلاصه، ما عطيتكم قبيله غير الخلاصه، دابا غنشوفوا كي درنا وصلنا ليها. اون اسوسيون اون باراليل دو كونديكتور اوميك R1 et R2. لا ريزيستانس ايكيفالونت اي R. دونك ديما قلنا لا ريزيستانس ايكيفالونت غتكون، حنا دابا اتفقنا بيناتنا باننا نبقى نخدموا هذه كتسمى R équivalente R équiv. صافي. équivalent. مزيان. دونك قلنا ما غاديش نديرو بان R équivalente كتساوي لنا R1 زائد R2. علاش؟ لانهم مركبين على التوازي، غتكون عندنا حاجه اخرى. دونك دابخي لا لوا دي نو اش كيقول لنا قانون العقد تيقول لنا هادو موصلات اميه، التيار غادي هكا، التيار راه غادي هكا. اذا اي غتساوي لنا اي 1 اللي غاديه حتى هي هكا، غتساوي لنا اي 1 زائد اي 2. صافي. غتساوي لنا اي 1 زائد اي 2.
يعني التيار المعرف الموصل اومي ار 1 والتيار المعرف الموصل اومي ار 2. مزيان، خليو لينا داك لا لوا ديالنا وعقلوا عليه. دابخي لا لوا دوم قانون اوم اش يقول لنا؟ تيقول لنا بان قانون اوم بالنسبه للموصليه كيقول لنا بان اي 1 كتساوي لنا جي 1 يو ا بي. هادشي العلاقه كنا درناها قبيله، كتساوي جي يو ا بي. اي 2 كتساوي جي 2 يو ا بي. مزيان، اي الكبيره كتساوي كتساوي جي يو ا بي. مزيان، دونك من هنا شنو غنلقاو بان اي 1 هي جي يو ا بي. انا عوضت اي 1 بقيمتها جي 1 يو ا بي. اي 2 اي 1 عوضتها اي عوضتها بالجي يو ا بي. اي 1 عوضتها بالجي 1 يو ا بي. اي 2 عوضتها بالجي 2 يو ا بي. مزيان، دونك هنا غادي نستنتجو بان مشات غتمشي ليا هنا. الا عملت هنا راه نقدر نعمل، ها هي تعطيني هنا، غتعطيني نعمل ب يو ا بي غتكون عامل لاش جي 2 بلس جي 1. مزيان، وهنا عندي جي فوا يو ا بي. دونك هاد يو ا بي غتمشي ليا مع يو ا بي. شنو غادي يبقى ليا؟ غيبقى ليا جي كتساوي لنا جي 2 زائد جي 1. ها هي جي ايتيغال جي 2 بلس جي 1. واضح؟ دونك مزيان. دونك باغ سويت اشنو هي الجي؟ الجي هي المقلوب ديال ار ايكيفالون. دونك هي اللي سميتها انا ار ايكيفالون. ها هي ار ايكيفالونت. ار ايكيفالونت كتساوي لنا 1 sur R1. دونك جي 1 هي 1 sur 1 بلس 1 sur R2. مزيان، موراها نلقاو هاد الكونكلوزيون. لاسوسياسيون، دونك هذا هو الاستنتاج الاخير اللي غنوصلوا ليه. لاسوسياسيون دو دو كونديكتور اوميك دو ريزيستانس R1 et R2 en parallèle. عقلوا مزيان، راه كنهضر على en parallèle et équivalente à un conducteur ohmique de résistance R tel que كنهزو المقاومه المكافئه، كنهزو la résistance équivalente تساوي المقلوب ديال هذه المقاومه زائد المقلوب ديال هذه المقاومه. من بعد كنوحد المقامات، توحيد المقامات غندير R1 في R2 هنا R1 هنا، وفي الاخر باش غنقلب هذا واحد على R ايكيفالون غتعطيني R ايكيفالون تساوي. المهم هادشي حتى التمرين غادي نشوفو ان شاء الله. صافي، دونك كملاحظه l'association de n résistance en parallèle est équivalente à une résistance unique R telle que دونك الا كان عندنا n ريزيستونس سواء 10 سواء 20 سواء 30 سواء 15 كنديروا واحد على R1 زائد واحد على R2 زائد واحد على R3 الى اخره. دونك هنا كنهضروا على المقاومه 1 sur R ايكيفالون. صافي، المقاومه المكافئه. اخر فقره هي المونتاج بوتونسيوميتريك، يعني غنشوفوا واحد لو ديفيزور دو طونسيون. هذا التركيب هذا كيتسمى لو ديفيزور دو طونسيون. اشنو هو لو ديفيزور دو طونسيون؟ لو ديفيزور دو طونسيون اي ان مونتاج الكتريك سامبل، واحد التركيب كهربائي بسيط qui permet de diviser une tension d'entrée دونك هذا كيتسمى لا طونسيون دونتري. كيتقسم لينا دونك الديفيزور دو طونسيون كيقسم لينا طونسيون دونتري. صافي، هذا هو اللي كيتسمى لا طونسيون دونتري. ان سيركوي constitué de deux résistances en série est un montage qui peut réaliser cette opération. دونك كل سيركوي مكون من جوج ديال المقاومات مركبين على التوالي وكيكون لينا ما يسمى بمقسم التوتر، لو ديفيزور دو طونسيون. صافي، on utilise la loi d'Ohm et il est possible de déduire la relation entre la tension de sortie U, donc هذا كيتسمى التوتر الخروج، هذا التوتر la tension d'entrée وهذا la tension de sortie. La relation entre tension de sortie U et la tension d'entrée U0. Donc حنا d'après la loi donc شنو كنلاحظوا؟ لأن U0 اش غتساوي ليا؟ كتساوي ليا U1 زائد U2. هذه هي U2 هي U. صافي، مزيان. دونك U0 كتساوي لنا R1I بلس R2I. ها هي التوتر. دونك حنا عندنا التيار اللي دايز هو هذا، دونك تيمشي من الموجب، ها هو راه ما باينش مزيان، وغيبقى غادي وغيدوز حتى من هنا وغيمشي
وغيرها صافي. دونك هذه هي اي دايره كاتبها لكم بالزرق الفوق، ها هي وها هي صافي. دونك قلنا حسب قانون اوم عندنا U1 كتساوي لنا R2I و U2 كتساوي لنا R1I. مزيان. دونك U0 اش غتساوي لنا؟ نقدروا نعملوه هنا ب I غتساوي لنا R1 زائد R2 فوا I. هذه العلاقه واحد نخليوها. نشوفوا العلاقه جوج اللي يمكننا نستنتجوا. العلاقه جوج هي ان U كتساوي لنا هاد U، هذه اش كتساوي لنا R2 فوا I. مزيان، هذه العلاقه 2. دونك الا شدينا العلاقه 2 قسمناها على العلاقه 1 اشنو غنلقاو؟ دونك لا غولاسيون 2 sur la relation 1 اشنو غنلقاو؟ تقدر تخدم بالتعويض حتى بالتعويض مزيان. دونك اي غنلقاو اي مقسوم على اي 0 ولهاد الجي غتمشي لنا الاي مع الاي غتبقى لنا ار 2 مقسومه على ار 1 بلس ار 2. دونك مشات الاي مع الاي. واش مفهومه هذه ولا نكتبها انا؟ دونك بلا ما نكتبها راه مفهومه. العلاقه الاخيره يعني كنستنتجوا العلاقه بين توتر الخروج مع توتر الدخول. دونك لا طونسيون دو سورتي اي ايغالا، هذه حفظوها عقلوا عليها. توتر لا طونسيون دو سورتي اي ايغالا المقاومه اللي كاينه اللي كيكون ار 2 سور المجموع ديال المقاومتين فوا توتر الدخول صافي. دونك هذه هادشي اللي كاين في هذا الدرس هذا. نحاولوا نطبقوا نضبطوا مزيان الدرس ونشوفوا التمارين ان شاء الله. اي تساؤل مرحبا بالتساؤلات ديالكم ومشكور على الانتباه.